السلام عليكم، toujours مع la chaudière تاعنا C24 في l'ancien هذيك. ونكملو في الفيديو الاول اللي درناه، انا démonté ناها من الفوق. شوفوا النار وراها خارجه، شوفوا النار وراها مطراسيه. problème هذا تاع le corps de chauffe راه bouché، موسخ، تراب، الغبرة مغمومه. راك تشوف ال corps de chauffe تاعها كي راه داير. على هذا لازم لها nettoyage la chaudière خطره على خطره، من العام للعام ولا 2 ans 2 ans ديرها nettoyage. على بالك هاد النار هادي زعما c'est possible ضيعنا la vase، la chaleur هاد الحمان مع la vase تخلق لنا اشكال. الا ما ضيعش la vase تخلق فيها ضغط، ورانا معاها. السلام عليكم، فيديو اخر تكميلي ولا تاع la finition، واحدة من زوج.